آله وصحبه أجمعين. أريد أن أهدي لكم هدية في هذه الليلة، وقد أهداها النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الذين أحصيتهم من الصحابة 19 صحابي، والنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يوصيهم جميعا بهذه الكلمة، لأن هذه الكلمة مفتاح كل خير، وأغلب الناس عنها في غفلة، بل الذي يستخدمها في المكان الخطأ وليس في المكان الصحيح. في صحيح البخاري ومسلم عن أبي موسى رضي الله عنه وأرضاه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في غزوة وهي خيبر، قال: فكنت خلف ناقة النبي صلى الله عليه وسلم لا يسمعه النبي صلى الله عليه وسلم، فكان بعض الصحابة يرفع صوته بالتكبير وبلا إله إلا الله، يقول: كنت خلف ناقة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وكنت أردد: لا حول ولا قوة إلا بالله. فجاءني النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وقال: يا عبد الله بن قيس، هو أبو موسى الأشعري، قل لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول النبي: ما كان يعرف أني كنت أرددها. هذه الكلمة لا حول ولا قوة إلا بالله أوصى بها النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أكثر من 19 من الصحابة، وأغلب الناس يقولها في المكان الخطأ، لا يقولها في المكان الصحيح، يقولها إذا حصلت مصيبة، يقول: إن لا حول ولا قوة إلا بالله، وهذا خطأ. تقول عند المصيبة: إنا لله وإنا إليه راجعون. لكن عند الشدائد، وعندما تريد أن تبدأ بأمر، وإذا كانت لك حاجة، وفي مقدمة زواج، وفي تأليف كتاب، وفي مضيك لأمر، تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. والله لو عرف كل واحد منا معنى لا حول ولا قوة إلا بالله لحلت كل مشاكلنا، لأن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فسرها لعبد الله بن مسعود: لا حول عن معصية ولا قوة على طاعة إلا بالله عز وجل. لا أطيل عليكم، لكن اسمعوا هذه القصة التي حصلت لعوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه وأرضاه، حتى تعرفوا أن هذه الكلمة مثل ما قال عنها ابن القيم الجوزية: تحمل بها الأثقال وتقتحم بها الأهوال ويدخل بها على من يخاف منه. يقول رضي الله عنه وأرضاه: أسر ابنه فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم